السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد غادي نشارك معكم هاد التحضيرات ديال هاد الحفل هذا ديال المدرسة. المهم طلبوا منا شي الاباء يديروا شي حاجة في الدار، ودرت هاد الدونوت هذا ودرت تحريشات. المهم غادي نشارك معكم غير التحضيرات فقط، هما الدونوت اللي باغاهم راهم عندي في فيديو في القناة. هنايا بديت كنقلي فيهم، المهم راه خمروا قطعتهم وداكشي خمروا، بديت كنقلي فيهم هنايا. المهم الطريقة كلشي عارفها وداكشي. المهم المقادير اللي بغاهم راه عندي فيديو في القناة، كنت قدمتهم فيديو خاص. كيجيو صراحة زويونين وساهلين بزاف وكيخرجوا كمية اللي هي كبيرة بزاف. المهم هنايا صافي دغيا دغيا كيتقلاو، راكم عارفين الدونوت دغيا بحال السفنج، ولكن هو دغيا دغيا كيتقلى، ماشي ما كيشدش الوقت الصراحة، فيه شوية ديال الخدمة في الاول، ولكن دغيا دغيا في القلي ديالو دغيا. صافي هنا بديت كنقلي غير بشوية عليا حتى غادي نكمل الكمية اللي عندي، وعندي كمية كبيرة بزاف. درت جوج عجينه، المهم عجنت العجينة الاولى وعاودت العجينة الثانية باش ما تخمرش ليا هكا، باش ما يخمرش وباش ما يضيعش ما يخسرلوش الشكل ديالو. ملي بديت كنقلي في العجينة الاولى وصافي العجينة الثانية كتخمر وصافي. الصراحة دغيا دغيا زعما سهليتو الصراحة، ما شدليش الوقت بزاف. كيشد لك الوقت بزاف غير ملي كيخمر، ملي كتبداي تقطعي ولا ملي كتزيني هكا في التزيين ديالهم. ما القلي دغيا كيتقلاو. صافي بديت كندير بربعه بربعه حتى كنقليهم. هانتوما كتشوفوا دغيا الزيت كتكون سخونة دغيا كيتقلاو الصراحة، وكيجي واحد اللون فيهم زوين بزاف، غتحمقوا عليهم ودا كلشي كيقلب عليهم. راه تكالو دغيا، فهما اللي تكالو اللوهله الصراحة. نتوما كتشوفوا يعني كيجيو بحال اللي كيتباعوا تماما، ما كاينش كاع حتى شي فرق. ومهم كما كتشوفوا جاو زوينين وصافي. غادي نكملهم بحال هكايا حتى غادي نكمل الكمية اللي عندي، هي كمية كبيرة بزاف، راه من الصباح حتى ل3 ولا عاد ساليتهم. المهم معليش الانسان يفرحوا بهم الدراري وصافي. هانتوما كتشوفوا خرجت ليا كمية بزاف لا باس بها، جوج طباصل قداش كبار بزاف وعامرين، زعما راه كمية ما حسبتهمش، ولكن كمية كبيرة بزاف ورطبين هشاش الصراحة، جاو زويونين. هانتوما يعني الشكل ديالهم راه باين وخفاف بزاف بحال القطن وصافي. دابا غادي ندوز باش نزينهم بلاتي ملي غادي يبردوا. ومهم التزيين ديالهم تزينوا باش ما بغيتو، كاين اللي يدير لهم غير سكر glacé من الفوق ولا سكر سنيده ولا، ولكن انا فضلت ندير لهم الشوكولاط بما ان ديال الدراري الصغار هما اللي غياكلوهم. صافي درت لهم الشوكولاط من الفوق. وهنايا درت لهم حتى الحريشات، هما اصلا طلبوا مني هاد الحريشات هادو، ولكن انا درت حتى الدونوت من عندي صراحة. والحريشات زويونين عجبوهم، جاو زويونين الصراحة حتى هما. وبما ان عندي هاد المقله هادي كتسهل عليا الخدمة، صافي درتهم حتى هما الحريشات، زعما ما شدوش الوقت كاع نهائيا، 5 دقائق هما سالاو، كيطيبوا دغيا دقه واحدة وصافي. وهنايا الحريشات كما قلت لكم كلاوهم جاو زويونين هشاش بزاف بزاف، ما نعاودش لكم، جاو زويونين وعجبوهم، لان اول مرة كيذوقوا بحال شي حاجة بحال هكايا. اما الدونت يعني الدونت راه ديالهم، راه كياكلوه كيشريوه، واخا هكاك عجبهم، ماشي بحال ديال الزنقة وصافي. هنايا غادي ندوز باش نزينهم. عندي هنا الشوكولاط الابيض والشوكولاط الاسود الكحل وصافي. غادي نزين التزيين كيبقى اختياري، ديروا اللي بغيتو اللي عجبكم. هانتوما كتشوفوا كندير الشوكولاط عفوا السكر، الشوكولاط الكحل والشوكولاط الابيض وصافي. وكنزين تزيين كما درتي له الشوكولاط، المهم بالشوكولاط كيتكال وصافي. درت هكايا، بما ان كمية كبيرة راه شد لي الوقت بزاف باش نكمل هادشي. ايوا صافي معليش، قلت خليهم يفرحوا بهم الدراري. وجابوا الناس بزاف، جابوا كيكات، جابوا يعني شي حاجة المالح، جابوا الحلو، جابوا بزاف، كان الشوكولاط كان. المهم دابا راه غنصورت لكم كلشي. صافي درت لهم بحال هكايا التزيين كيبقى اختياري، ودرت لهم هاد الخطوط هادو كيجيو زويونين، الشكل ديالهم اللي كيبردوا كيعطي واحد المنظر زويون صراحة، كيجي زوين وصافي. هنا كنصور بواحد اليد وشاده واحد اليد، المهم ما كنشدش مزيان الزواقه. المهم اللي غنحط التليفون راه غنعاود نصور، غنعاود نصوبهم مزيان هنا غير باش نصور لكم شوية وصافي. هانتوما كتشوفوا راني بديت كندير وكنحط التليفون شوية وكنعاود ندير وعاود نصور لكم شوية. المهم هانتوما كتشوفوا خاص الشوكولاط ما يبقاش ما يبردش، كيبرد دغيا دغيا حيت الجو شوية بارد، خاصني كنعاود نسخن الشوكولاط عاود نعاود ندير. المهم. حتى كملنا الكمية اللي عندنا، وكمية كبيرة ماشي شي حاجة صغيرة قليله ولا، المهم كمية كبيرة راه كتدي الوقت. ايوا صافي بحال هكا حتى كنكمل، كيبردوا دغيا، اللي ما بردوش كندخلهم للفريغو كيبرد دغيا داك الشوكولاط. وصافي ديتهم 3:30 كنت خاصني نديهم، حيت 4:30 غيخرجوا الدراري من المدرسة، خاصهم يمشيو يلقاو داكشي محطوط كلشي موجود، غيبداو ياكلوا. كما كتشوفوا معايا المهم الخطوط، وممكن ديروا غير شوكولاط وديروا شي حاجة من الفوق بلا ما ديروا هاد الخطوط هادو، المهم ديروا اللي بغيتو. وعلى فكرة وصافي درتها بحال هكايا وصافي، وكيجي زوين صراحة ملي كيبرد، كيعطي واحد الديكور اللي هو زوين بزاف. ايوا صافي غادي نكمل الكمية اللي عندي كاملة، الكمية اللي هي كبيرة بزاف. وصافي هنايا الحريشات هما بعد ما طابو خليتهم بردو شوية، كنقسمهم على جوج هكايا. ومهم انا قسمتهم على جوج وديتهم في الطبسي بحال هكايا، ولكن تما هما ملي وصلت عندهم قالوا لك لا خاصنا نقسمهم على 4 باش كل واحد ياخذ غير طريف صغير يذوق وصافي. وقسمناهم على 4، والصراحة جاتني زوينة الفكرة، زوينة كياخذوا، حيت كاين الماكلة بزاف، كاين الواحد اللي ياخذ شي حاجة وما تعجبوش يحطها يلوحها، بعدا تكون حاجة قليله صغيرة كيذوقوا وياكلوها. المهم هنا انا كملت حطيت كلشي في الطباصل، ساليت وجمعت الروينه ديالي كلشي وصافي. ها نتوما كتشوفوا كمية كبيرة ديال الدونوت، كبيرة بزاف الصراحة. والحرشه هي جات زوينة ما شاء الله، جات زوينة فتية كتذوب. المهم كلشي جا زوين وعجبهم، هذا هو الاهم. المهم عجبهم، وحتى الناس جابوا الصراحة، جابوا الماكلة، جابوا الكيكات، جابوا الطورطيه، جابوا بزاف، المهم بزاف ديال الكيكات، اغلبية كيكات اللي كاينين. وهنا صافي غادي ندير كلشي بالسلوفان، غادي نغطيه وباش نديهم مغطيين. هنا صافي كما كتشوفوا معايا صافي غلفتهم بالسلوفان، غادي نديرهم في شي sac ولا الميكا هكايا وصافي غادي نديهم. وهنايا كما كتشوفوا بعد ما وصلت لتمايا كاين الخير، كاين ال madeleine، كاين شي حاجة مالحة، هما دياولي قطعوهم تمايا، الحريشات قطعوهم، كيكات كاين اشكال وانواع، وكاين شي حاجة د المالح، كاين الفروماج، كاين المهم داكشي ديال اللي كياكلوه هما. ها هما الدونات ديالي قطعوهم، الكيكات الحرشات قطعات، المهم الكيكه اشكال وانواع، ال madeleine، كاين الخبز، كاين الفروماج، كاين الطورطيات بزاف ديال البطاطا، وكاين الشوكولاط بالحليب، كاين المهم بزاف ديال الماكلة. نتوما غتشوفوا معايا كلشي، صورت لكم كلشي قبل هنايا ما يجيو الدراري مازال عاد كيوجدوا، كنقطعوا كلشي التعاون، كلشي قطع. ودازت واحد العشية اللي هي زوينة بزاف، الدراري فرحوا.